الخطوة الأولى لمن أراد أن يصلح نفسه، وهو موضوع إصلاح النفس. أنا من سنين ما أصلحت نفسي، أسمع خطباء مواعظ لكني ما أصلح نفسي. الخطوة الأولى يقول لك أسقط الناس، أسقط الناس، لا تجعل للناس قيمة. كثير من شباب اليوم واقعين بالمحرمات والمعاصي، والسبب الناس، السبب اخوياي، انا خايف من ردة المجتمع، ابوي مدري وش يقول لي، امي، زوجتي خاف ردة فعلها، مدري ايش، زملائي بالعمل. انت معظم الناس، ولهذا لا يمكن انك تصلح. بعض الناس مقتنع قناعة 100% ان هذا ذنب حرام ويغضب الله، لكن عشان اخوياي. اهل النار لما دخلوها سألوهم عن اهم اسباب دخولهم النار، قالوا كنا نخوض مع الخائضين.